السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنشوف مع بعض طريقة توصيل وتشغيل فرن البيتزا. تعتبر فرن البيتزا من أسهل الأفران في عمليات التوصيل وعمليات الصيانة، لأن ما فيها غير سخان بالأعلى وسخان بالأسفل، أو مجموعة سخانات بالأعلى ومجموعة سخانات بالأسفل بتكون تحت البلاطة، واثنين ثرموستات، واحد بيتحكم في السخانات اللي فوق، وواحد بيتحكم في السخانات اللي تحت. أحيانا بتلاقي الفرن دي دك واحد أو دكين، أو أحيانا كمان 3 طوابق يعني. بيدعم مع الكنترول بتاعهم كوندكتور علشان بس يشيل حمل التيار من على الثرموستات، لان الثرموستات يعتبر كنترول، انما الكوندكتور يعتبر باور. قبل ما نوصل الفرن وقبل ما نوصل اي معده لازم نقرا لوحه البيانات اللي حاططها المصنع. طبعا هنا معانا مثلا اول سطر من فوق BO89X، وبعد كده A002 سيريال نمبر، ده اسم المعده والسيريال نمبر بتاعها. بعد كده على طول 3N واللي هي علامه التيار، يعني دي 3 فاز معاها نيوترون. طيب بلس اي 400 فولت يعني 380، يعني 400 فولت دائما بتكون 380 فولت. 3 فاز 380 ومعاهم ارضي. الذبذبه 50 60 اللي هي 50 60 اتش زد، يعني تمشي في معظم البلدان العربيه، عشان احيانا بتلاقي في بلدان بتكون 50 ذبذبه واحيانا 60 ذبذبه. طيب هنا بيقول لك ال واحد وال 2 وال 3 اللي هم الثلاث فازات، يعني اول فاز بيكون 7.6 اللي هو 1750 واط. كويس جدا ان هو عامل لك الامبير وفي نفس الوقت كاتب لك الواط. الاثنين 9.6 2200 واط. ال3 7 اللي هي زي ال1 بالظبط. طب ليه هو عامل الفرق ده في الثلاثة ال؟ هقول لك انا. بعد كده كاتب لك 1 ان وعلامة التيار اللي هو 220 230 يعني 220 فولت 65 ذبذبة. كويس. وحاطط لك الامبير اللي هو 24.8 عشان تحدد على اساسه كيبل التوصيل وبلج التوصيل او مفتاح التشغيل. طيب ليه في فازة اعلى من الفازتين التانيين؟ ببساطة جدا لان انت عندك الفرن يعتبر 2 دك، وكل دك فيه 2 مجموعات للسخانات او 2 سخان يعني. فعندك اصبح 4 مجموعات سخانات او 4 سخانات، فعشان يقسم على الاربعة على ال3 فازات، فلازم ده يحصل معاه يكون في فازة محملة اكتر من الاثنين التانيين. احنا كده هنفهم من قرايتنا للبيانات ان الفرن بيتوصل يا اما 3 فاز 380 يا اما سنجل فاز 220. انا كده من خلال قرايتي للوحة البيانات عرفت ان الفرن تشتغل معايا يا اما 220 سنجل فاز او 380 3 فاز. فدلوقتي انا هبدا اختار فيش الكهرباء مثلا اللي هشتغل بيه وكيبل التوصيل. فيش الكهرباء اللي هشتغل بيه لو هشتغل على سنجل فاز هيكون في 3 بول. 3 بول 2 ارض وكهرباء وواحد ارث اللي هو عشان تفريغ الشحنه. طبعا الكهرباء اللي عندي الواط اللي عندي المكتوب على المعده 24 وكسور، فانا هجيب فيش 32. انما لو هشتغل على 380 فهضطر اجيب فيش في 5 بول، بيكون فازة 2 3 فازات وارضي والارث. بالنسبة للفيش الثلاثة فاز او الفيش السنجل فاز بيكون في نوعين من الافياش في السوق. في فيش بيتثبت في الجدار جداري يعني نفس البتاع زي كده، وفي فيش بيكون طاير يعني بيركب زي كده بدون الكيبل بس يدخل فيه وبدون تثبيت على الجدار او اي حاجة. فانت على حسب، او ممكن على فكرة تشتغل كمان على بوكس صغير وفي مفتاح تشغيل بيكون 3 فاز او سنجل فاز بيكون ثابت، لكن البلاج افضل شيء عشان لما تحرك المعده او تشيلها من مكان. وكمان هحدد مساحه مقطع السلك ونوع الكيبل اللي هشتغل بيه. لو كنت هوصل المعده على كهرباء 220 سنجل فاز فهختار كيبل فيه 3 اطراف يكون 3 في 6 مللي. فانا عندي كيبل 4 اطراف فهكنسل طرف من الاربعه وهشتغل بالثلاث اطراف عادي. لو انا هشتغل على المعده 380 فهختار كيبل مثلا 4 في 6 يبقى 3 فازات، ال1 وال2 وال3 ومعاهم الارضي ومعاهم الارث، فهيكون 5 أطراف. طبعا حسب ظروف المكان اللي عندي هوصل الفرن على كهرباء سنجل فاز 220. طبعا انت على حسب، انت الفرن معاك فليكسبل يعني تقدر توصل التوصيله اللي انت عايزها. فانا عندي هنا المتاح بالنسبه لي في الموقع عندي 220 سنجل فاز. فبتيجي هنا عندك ال1 وال2 وال3 بتقفلهم كلهم على بعض بجنابر نحاس، وبتوصل ليهم فازة من ال 220 ارضي او كهرباء، مش هتفرق معاك كتير خلاص طالما انت شغال 220. والنقطتين التانيين اللي هنا اللي هم المفروض يكونوا النيوترون هتقفلهم مع بعض، وبرضو هتوصل لهم فازة مش هتفرق معاك ارضي ولا كهرباء. وفي هنا زي ما احنا شايفين في طرف فاضي وفيه الارث ضروري جدا اللي هو تفريغ الشحنة اللي في جسم الجهاز. بعدين بتثبت الكيبل بتاعك كويس. طبعا انا هنا علشان الموقع كل موقع وليه شغله الخاص. انا هنا الموقع مثلا عندي فيه اكتر من معدة 380
3 فاز. فانا هعمل حاجه مهمه جدا بنعملها كتير في المواقع. ممكن في يوم من الايام الشيف او المسؤول عن المطبخ يشيل المعده دي يحطها في مكان تاني، ويبقى عنده محتاج يركب الفيش على فيش تاني، بس المكان التاني ده بيكون مثلا فيش ثلاثي 380. فهو عنده الكهربتين موجودين في المكان. فاحنا بنوحد الافياش. فانا بشتغل على فيش 380 3 فاز فيه 5 اطراف، لكن بستخدم طرف ارضي وطرف كهرباء والارث فقط لا غير، على اساس انه هو يشيل الفيش اللي هنا يحطه في فيش تاني. الفيش اللي في الجدار بيكون فيه موجود 380، بيركب الفيش اللي هو بتاع المعدة 220 يشتغل معاك المعدة بدون اي اضرار. طيب ضروري جدا في تركيب الاسلاك على فيش الكهرباء انك تلتزم بالارقام اللي متسجلة على الفيش نفسه. يعني هنا عندك الفيش مثلا متسجل عليه L1 و L2 و L3 اللي هم الثلاث فازات، وحرف ال N اللي هو النيوترون وعلامة التقريض. فانت هنا ما ينفعش تبدل طرف مكان التاني. بمعنى انا لسه في المعدة قايل ان انت ممكن تركب الارض مكان الكهرباء، مفيش مشكلة لانها المعدة نفسها 220. لكن نفس المعدة الفيش السلك اللي هيجي هنا عندك لازم يكون طرف منهم في L1 او L2 او L3، واحد من الثلاثة، والطرف الثاني لازم يكون في حرف ال N والتقريض. لازم يوصل الكهرباء بالشكل ده. هنا الازرق راكب في الواحد، ممكن تخلي الازرق في L2 او L3، لكن الاسود لازم يفضل في مكانه في حرف ال N والتقريض. طيب انا لو بدلت الازرق مكان الاسود هيجرى حاجه؟ مش هيجرى اي حاجه. الاسود مكان الازرق او الازرق مكان الاسود مفيش ادنى مشكله بالموضوع، لكن ما اقدرش احط الطرف الاسود ده في L2 او L3، لازم يفضل في ال N. كده انت لو ركبت الفيشه دي الفيش ده في فيش ثلاثي 380 المعده برضه هتشتغل معاك بدون اي مشاكل. ده المقصود من طريقه التوصيل، ويكون الموقع نفسه عندك مفيش اي مشاكل لمدى بعيد. حتى لو حد شال المعده في يوم من الايام وراح مكان تاني عشان يركبها تشتغل معاه طبيعي جدا وعادي جدا. طبعا نصيحه ونحط تحتها 3 خطوط، ان اهم حاجه في توصيل المعدات الكهرباء خاصه التربيط الجيد وتوزيع الأحمال. توزيع الأحمال لازم زي ما احنا شفنا نقرأ التيكت كويس ونوزع الحمل بتاعنا كويس. المعدة اللي معنا حاليا ما فيهاش توزيع كتير، لكن في معدات تانية إن شاء الله يكون فيها طريقة لتوزيع الأحمال أكتر من كده. والتربيط الجيد، لو التربيط حصل فيه لوز وكده الفيش ده بيحترق في مدة قصيرة جدا. فمن أهم الأشياء التربيط الجيد لأفياش الكهرباء. طيب لما تيجي تشغل فرن البيتزا، خلاص انت وصلت الكهرباء وجيت تشغلها، ما ينفعش تشغل فرن البيتزا على درجة حرارة عالية في البداية. لازم تشغل فرن البيتزا على درجة حرارة مثلا بتبدأ بالتدريج 50، وبعدين تقريبا نص ساعة و100، وبعدين نص ساعة، وبعدين 150 200 300 هكذا لحد ما تسخن. ليه؟ عشان البلاطة اللي عندك ما تتكسرش، لأنك لو شغلت الحرارة عالية على طول البلاطة بتكون أول استخدام ليها والبلاطة بتتلف.